تحياتكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلاة النبي بكسب يا جماعة، كل صلاة على حضرة النبي. طبعا احنا بنعمل اليوم اهيت الفطار معانا، وطلعنا البابور زي ما قلت لكم على البحر اهو. البحر حضراتكم اهوت، البابور شغال اهوت. هنعمل عليه الايه؟ البطاطس، وهنعمل عليه الاكل، وهنظبط مع بعضنا. ده منكم بطاطس اهيت. ده اللي حلتنا البطاطس دي، اللي حلتنا هي اكل الفقير. الحمد لله على كل حال يا رب. طبعا اخوكم نجاح المداح بحييكم وكل سنه وانتم طيبين. كنا طالعين النهارده عشان خاطر نصطاد سمك. البحر مظبوط مجاوب، كان زايد وخس. طبعا السمكه بتاخد مجال تاني خالص. لما البحر بيخس ويزيد السمكه يعني بتدوق على المكان، فما لقيناش اكل. طبعا احنا لازم ان احنا ناكل بقى، ده السمك ما بياكلش احنا ناكل. ولا ايه رايكم؟ وخليكم معانا عشان خاطر نكمل ونوريكم كل جديد. وخليكم معانا يا جماعه لما نعمل البطاطس على البابور الجاهز ان شاء الله اهو. البابور الجاهز اهو. وما تنساش باللايك والاشتراك في القناه مع نجاح المداح. طبعا احنا نسينا الصينيه في البيت. طب هنتصرف ازاي؟ جبنا النص حلو وما جبناش الصينيه بتاعت القليل. عادي خالص. قلنا مش هنطلع نعمل الحاجه ديت. طبعا اتصرفنا بقى. لو هنقلي واحده بواحده هنعمل الغدا. مشكلة عادي. اتصرفنا وضحينا بالطبق عشان خاطر البطاطس. قدام حضراتكم زي ما انتم شايفين دلوقتي. هنتصرف ازاي؟ احنا نسينا الصينيه في البيت من الوقت واللخمه. نسينا الصينيه، وهنحمر البطاطس قدام حضراتكم زي ما انتم شايفين، وهناكل ان شاء الله. بتنجان كمان. والبحر اهو زي ما وعدتكم ان شاء الله بامر الله. لو البحر اشتغل هنصطادهم وهتبقى اخر حلاوه. خليكم معانا يا جماعه. كل سنه وانتم طيبين. لا حاجة ليه؟ هنعمل ايه بقى؟ خليكم معانا. فلفل كمان اهو. في فلفل اهوت وبتنجان هنقليه برضك اهو مع حضراتكم اهو. فلفل اهوت شوف حضراتكم هنقليه برضك دلوقتي اهو. طبعا لازم بالحذر عشان خاطر عشان نكمل معاكم اهو. الصحن ده نضيف. طبعا هنعمل ايه بقى؟ هنطلع البطاطس واحده واحده كده. خد الاستانلس بقى. هات ايه؟ هات القلب، هات ده اهو. بس اهو. حط بدل واحده واحده بقى، واحدة واحدة كده وحط ده. اهو زي ما انتم شايفين اهو. واحده بطاطس وواحده بتنجان اهو قدام حضراتكم اهوت. واحده فلفل وواحده بتنجان زي ما انتم شايفين اهو. تعالى في الظل يا سليم، تعالى في الظل اهو. وخليكم معانا يا جماعه. ده بتنجان وفلفل اهوت. خليكم معانا. ان الله مع الصابرين.
قدام حضراتكم اهو. اصل لازم ناكل، لازم احنا بنتغدى امال احنا باختصار احنا بينا وبين الثلاث مسافات. معانا اطفال. معانا اطفال لازم تاكل. يعني كويس ان احنا جيت نصحني بقى. الطبق دي اهو الفلفل والكبه اهو. اللهم صل على النبي. اوعى تطشش. الشيف محسن يا جماعه، الشيف محسن. اهو زي ما انتم شايفين يا جماعه. اشوفوا الفلفل بيتعمل ازاي اهو. خلي بالك ما تجيبش اي حاجه عشان خاطر ايه منع الوقت اهو. عملت حمام ايه؟ تقيل؟ روح خليه تعمل. طبعا الفطور معانا على البحر اهوت مولع 100 100. بابور الجاز مولع قدام حضراتكم. اللي ما عندوش البابور ده ما هوش عايش. ده هو كل حاجه يولع في الجبل كمان اهو. شغال والدنيا هوا والدنيا حلوه واخر روقان اهو. ده محتوانا يا جماعه. وان عجبكم الفيديو ما تنسوناش في الاشتراك وتفعلوا زر الجرس وتشتركوا في القناه. بتاعت نجاح المداح يا جماعه. احنا ما وراناش بقى اي حاجه الا سعادتكم بس، عشان احنا هنكبر بيكم وهنعدي الدنيا بيكم. سعادتكم اهم شيء. الناس المتابعه معايا على القناه اهم شيء انكم سعادتهم والدنيا ايه. ما تنسوناش في اللايك وتفعيل الجرس ويشتركوا في القناه ولهم جزيل الشكر. خليكم معانا يا جماعه. وحي برضك الدول العربيه ولبنان وجميع الدول العربيه. طبعا الغني هتعمل احلى حلاوه بتخلصوا. ده حضرتك اهو بيطلع اهو. اللهم صل على حضرة النبي. قدام حضرتك اهو ما شاء الله. رجال حبيبي اهو. قايله لك تطلع كده اهو وتحط هنا. ما انت بتحطي ايه؟ اه لا ما انا سايبه لك اهو. ماشي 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 ماشي. أنا نحطه بطلع بقى ايه؟ بيهم. مره بطاطس ومره بتنجان. روح هات البنطلون بقى اللي على الكتف ده تحريك. يعني تقول لي الدالية ايه؟ هات البنطلون ده. الحاجات دي يا جماعه بتعلم الصبر. دالية فين؟ دالية. اهي بتعلم الصبر. يعني احنا نسينا صينيه القليل ليه؟ دي بتعلم الصبر يا جماعه. خد خد شوف البطاطس دي هنقليها في الطبق دي خليه يلبس. اهو قدامكم اهو. نسينا يا ولاد. القليه بتاعت نعمل ايه؟ نتصرف احنا بقى. بطلع بضبط. ماشي. بس اهم شيء يا جماعه اللي بيتفرج علينا دلوقتي والمتابعين ان هو ما ينسناش في اللايك. ما ينسناش في اللايك وتفعيل الجرس واشترك معانا في القناه. احنا قناه نجاح المداح. وده مش امر، انا عارف ان انتم معايا ومساعديني وواقفين جنبي الكبير والصغير. ويعني ربنا هيبارك لكم ان شاء الله وهنكبر بيكم زي ما انتم شايفين حضراتكم كده. انا بحب البساطه يا جماعه. بتاع بهرجه ولا بتاع مظاهر. انا بحب البساطه وعاوز ارجع للعهد بتاع امي وابويا. الناس اللي كانوا يعني على الفطره. الناس اللي كانوا على الفطره دول ما يتعوضوش تاني. وكان عندهم صبر مهول.
صبر ايوب، مش ايوب اللي بيقعد معايا، لا ايوب هو صبر ايوب، سيدنا ايوب. ما شاء الله ما شاء الله. البس ياي، روح خليه يلبسك يا هلا. نفس كده لا همه هوي ولا بحر، الامور لا همه هوي ولا بحر زي ما انتم شايفين قدامكم كده. انتوا رايكم؟ برضه برضك من الاخوه اللي هم اخواتي السيدات ليه ما بيخشوش على القناه؟ الاخوه السيدات بيخشوا على القناه ويتفرجوا على الفيديوهات، واشرف بيهم يعني الاخوه اخواتي كلهم السيدات متابعين. شوفوا الدنيا هوا ازاي يا جماعه، واخر حلاوه وقاعدين في البحر اهو. كنا نفسنا ومنعنا ان احنا نطلع سمك، بس البحر لسه ما اشتغلش، احنا لسه في بدايه الموسم، بس الحمد لله بامر الله ربنا هيرزقنا ان شاء الله، وهتبقى عال عال عال. طبعا احنا عملنا فيديوهات برضك اكل مره، وكانت بنتي بتساعدني، بنت اميره، و هنكبر بكم ان شاء الله بامر الله. احنا بنكافح مع الزمن، الزمن عمال يكافح فينا والدنيا عماله تخبط فينا. نزود شويه زيت انا برضك مش هسيبك، مش حاجه بالسهل وكل حاجه غير. وبعدين احمد علي يقول لك فرخه يا دود يا فرخه، فرخه وتاخد حبايب، فرخه ولا حدش حد غايب. دي الفرخه بتاعتنا اهي، الفرخه بتاعتنا يا جماعه. الناس اللي بتطلع على المطابخ بيعملوا يقول لك حاجه ايه، حاجه على قد كده، حاجه ترفيهيه، بس احنا ما بنبصش لحد يعني، احنا بنعمل لو ساعات يطلعوا على البحر يعملوا حاجات مشويات. بيعملوا مشويات، حاجات كده ربنا يزيدهم من نعم الله، مبروك عليهم على طول. بس احنا ماشيين تبع الطبيعه، تبع الوقت اللي احنا عايشينه، على الوقت غالي على قدنا، مش على قدنا، مالناش دعوه بالناس. دلوقتي الناس كلها بتعمل كده، مش البساطه دي. والله احنا نعيش بس نعيش ببساطه. انا الشيخ طلعت عبد الغفور بيسلم من العهاد، لو في حد يتكلم بينه ربنا راجل في العبره يا جماعه، وبناكل برضك في العبره عادي. يقول لك العبره ومش العبره. دود واحنا ماشيين ابوك يقف عند شجره ويجيب لكم دود، تعمل لكم اكله ببلاش. يلا سيبينا عشان كمان شويه. ما شاء الله. بعد الطرحه دي حط الدود جنبها. هنحطه بقى طبعا بعد الطرحه ديت، وعيشوا معانا اللقاء واللحظه يا جماعه مع بابور الجاز. الزمن الجميل، الزمن اللي ما كان فيش لا كذب ولا خداع ولا نقد ولا اي حد يتكلم على حد. العهد القديم ده ما شاء الله، البطاطس ما شاء الله يعني حاجه جميله خالص. غاليه. احنا مش مصدقين والله ان احنا
احنا بنعمل غطاس على البحر دلوقتي، ولو كان في سمك كنا شغلنا لكم سمك زي ما وعدتكم. ان شاء الله برضه هعمل حشو سمك على باذن الله. طلع الطرح دي بقى قدام حضراتكم. اللهم صل على حضرة النبي. ما شاء الله، ايه الحلاوه دي؟ هو ده فعلا اللي على قد الايد. ده على قد الايد يا جماعه بقى، ده اللي بيقولوا عليه على قد الايد فعلا. دي على قد الايد اهي، على قد الايد يا جماعه. تاني يا جماعه اهو قدام حضراتكم، ده اللوز يا جماعه بتاعنا، او ده الفاكهه بتاعتنا الجان دي. كان في زمان واحد ملك اسمعوا الحكايه دي، فطلب من الطباخ قال له انا عاوز اكل ملوخيه. طبعا في الوقت الحالي ما كانش فيه ايام الملوخيه، فالطباخ قاعد يفكر كده، قال له واحد زميله واقف في المطبخ يقول له يا اخي ده الملك طلب مني اعمل خضار على السفره ومفيش ملوخيه. قال له بقول لك ايه؟ قال له نعم. قال له تعالى معايا، هات العربيه وتعالى معايا. راح معاه، نزل. كان زمان ولازم يبقى على السفره خضار، لازم يبقى على السفره خضار في المملكه. قال له انا عاوز على السفره لازم يكون فيه خضار. خد زميله وراح على غيط، خد اللبه بتاعت البرسيم الصغننه قوي دي، لسه البرسيم طالع، وخد اللبه بس، يعني البرسيم كان طول كده، خد منه شويه ربطه كده او ربطتين. قال له انت بتعمل ايه؟ ده غلط كده. قال له لا انت مالك، لازم احط على السفره، لازم الملك امرني ان انا احط خضار على السفره، لازم خضار سوتيه. راح جايب البرسيم وحاطط البهارات وخرطه وعمله بالمخرطه، اللهم صل على النبي، وحط التوم عليه اثناء التخريط، وحط الخضار على على السفره زي ما الملك امر. اللهم صل على حضره النبي. حاجه جميله جدا. لما كان الملك بقى، لما كان الحاجه ديت والضيوف اللي كانوا معاه، قالوا ايه اللي احنا كلناه دي؟ ده طعم ماليش حل. يا ريس قال له نعم، يا وزير قال له نعم. قال له هات الطباخ، هات الطباخ. خد نادين الطباخ. الطباخ جه اوعى ما تسيب الاسليك. اتفضل اتفضل يا باشا، اتفضل. الطباخ جه قال له انت عملت ايه الخضار اللي كان على السفره؟ ايه الخضار اللي انت كنت عامله دي؟ قال له ما اقدرش اتكلم يا مولاي. قال له لا لازم بص، لازم تقول ايه الخضار اللي كان على السفره. ناس مبسوطه منه وطالعين مبسوطين جدا. قال له ما اقدرش اقول لك، ما اقدرش. قال له طب انت عملت ايه؟ قال له انا هجيب لك اللي قال لي، هجيب لك اللي هو قال لي. طبعا اللي قال له هيخاف يقول الملك يطير رقبته او يقتله. يقول انا اكلتك برسيم، مش هينفع. قال له تعالى كلم جلاله الملك. قال له خير. قال له ده مبسوط قوي وبيشكر في الخضار اللي احنا حطيناه على على السفره. قال له معقول؟ قال له اي والله. تعالى كلمه. ما كدبش خبر وراح كلمه. قال له يا مولاي والله طب عاوز منك الامان. قال له في ايه بس؟ وانت حاطط لي ايه في ايه الخضار دي؟ قال له عارف يا مولاي الخضار ده كان ايه؟ قال له نعم. قال له كان لبه البرسيم من اول طلوعه. قال له اه يا قلبي يا عفريت، ده الناس طالعه من عندي مبسوطين جدا من الموقف بتاع الخضار دي اللي على السفره دي، وكان موقف رهيب.
فالانسان مننا لازم يتصرف يعني. يعني امارتك العرجي ولا سؤال نلاقيه. وبعدين احنا ما عودناش البيوت في البر التاني، هنقول له مين هات صينيه قليل، يقول لا انتوا جايين تشتغلوا عندنا ولا ايه؟ فاحنا اتصرفنا ان شاء الله بامر الله اهوت، وهناكله. هنغيب شويه هنغيب شويه ماشي، بس هناكله ان شاء الله بامر الله. برضه بقى طرح البطاطس، طرحة البطاطس اهيت قدامكم. نحط شوية زيت، اللهم صل على حضرة النبي. زي الكتاب بيقول يا جماعه يا جرار يا دلي، وهذا لك جرار كبير يا دلي. طبعا ما تنسوناش يا جماعه في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان خاطر تنزلوا كل جديد. كل فتره اي فيديو هنعملوه عشان تعيشوا معانا